سمعوا مزيان هذا الشرح هذا. واش نهار 19/20 غادي يكون تسونامي؟ واش نهار 21/20 غادي يكون شي زلزال اللي قوي غيضرب في البحر باش ينتج عليه تسونامي؟ هادشي اللي داير هاد الايام وهادشي اللي كيتقال. ومن طبيعة الحال ماشي غير يعني بنادم اللي كيصور فيديو ويهضر على داكشي، حتى من الصحافة هضرات على هذا الموضوع وقالت لك حقا راه هاد العالم الهولندي توقع غادي يضرب تسونامي الاسبوع المقبل في المغرب، ولا غيضرب زلزال الاسبوع المقبل في المغرب. اخوان، السيد ما دار والو. هاد السيد هذا هاد السيد نسبوا ليه داكشي، غير نسبوه ليه، ردوه قالوا بهذا المعنى هذا بالدارجة ديالنا صافي. اخر post للسيد 18 ساعة دابا، 18 ساعة دابا باش حط اخر post. بقوة يعني ما كثروا عليه، بقوة ما نسبوا ليه داكشي اللي هو ما قال والو. ها هو دار هادي شي 18 ساعة ولا épinglé باش تبقى الفوق. هانتوما الاخوان باش ما تقولوش ها الصفحة ديالو الرسمية، هاد تصويرتو، ها هو هاد تصويرتو باش تشوفوه مزيان، هو هذا ياك. هانتوما الاخوان غنحاولوا ندخلوا ال post، غنحاولوا نكوبيو قدامكم، غنكوبيو هادشي هذا باش كلشي يرتاح. هانتوما نديرو له copier، غنمشيو ل Google Traduction، ها هو، هانتوما حيد هادشي، عاود حطو، ها هو هادشي اللي كوبينا ياك. وخلافا لبعض الادعاءات لم أقل أنه سيكون هناك تسونامي الأسبوع المقبل. السيد قال لك أنا ما قلت والو، ردوه قال إن شرحي يهدف فقط إلى رفع مستوى الوعي العام. راه دابا هذا هو المشكل، هو كيشرح ليهم أنه إلا مشى مثلا حتى ضرب الزلزال في البحر بواحد القوة راه ممكن ينتج عليه تسونامي، كيشرح كيوعي بنادم. ردوه هما قال لك لا، راه في المغرب غيضرب الزلزال بواحد القوة ديال كذا وغادي يجي تسونامي. وناض التروين على هادشي هذا والناس خايفين. فين غادي بهادشي هذا اخوان؟ راه مني كتنشر شي حاجة اللي كترعب بها بنادم وانت ما متيقنش منها، غير باش تعرف راك انت غتحاسب على داكشي. راه واخا الصحافة تقولوا لي الصحافة كنتيقوا فيها كذا، راه كاين بعض المرات كيكونوا شي حوايج كيضخموهم هما بساط. داكشي الاخوان راه ما كاين حتى شي حاجة، ارتاحوا، راه بنادم قاتلها غير خلعه، شي غير خلعه قاتله، لا زلزال لا حتى شي حاجة. حاولوا الاخوان ترتاحوا، راه ما كاين حتى شي حاجة، انا وريتكم كلشي بالدليل بانه ما كاين والو. ارتاحوا الاخوان. اصلا واخا يقول كاع لا قدر الله قال كاع مثلا هو كان قال هادشي هذا، انا ما غنتيقوش، حيت الا تيقتي كتولي انت دخلتي في واحد الامور اللي راكم عارفين ما خصكش تيق، لا يعلم الغيب الا الله سبحانه وتعالى. ملي كتيقوا الامور راه كتولي انت في حال دوك الناس اللي كيقولوا الغيب وكيعلموا الغيب وكذا، تقول حنا كنعلموا الغيب وكذا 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 وكذا، تبقاو يتوقعوا. ما خصكش تيق داكشي. وها هو السيد اصلا ما قال والو، غير نسبوا ليه داكشي. اخوان بارطاجيو الفيديو وحاولوا توصلوه لل maximum ديال الناس، حيت الاغلبية خايف، الاغلبية تقول لك راه كاين شي حاجة، الاغلبية تقول ما تينعش، الاغلبية راه ما كاين والو. ارتاحوا الاخوان، ارتاحوا.